ابو شاهين هيج قال، شو حيقول لك؟ ضرب راجديات. تعاركنا انا واحد يسمونه الختيار، طبينا البلغاريا، قلت لك عبرنا الحدود، طبينا بلغاريا لل camp. Camp عبارة عن اربع طوابق، واحد قاعد فوق حاط له يمه بيج ويسكي ومشغل بالدي جي: صدق مخطوبة يا فلانة وصدق باكر يزفونك، عسى لا يجي باكر واشوف دمعة عيونك، خطباني وغصب يا فلان. علي العيساوي دق، وانا شنو تعبان، قبل طبيت، اول ما طبيت للهاي مصلخة طبيت للحمامات، بقيت باللباس، طلعت لك الوشومات السكاكين اللي بجسمي، اباوع صارت لك ركضة بالحمامات، يا ساتر يا غالب يا ساتر، كلها ركضت، عراقيين يركضون، من هذا يا معود؟ هذا ابو مشاكل. سبحت كملت طلعت، اجانا ولد قال دزنا عليك الختيار. قلت له اهلا وسهلا. قال لحمه ولا فروج؟ قلت له لا فروج. انا فروج والله ما اعرفها شنو، بعدين عرفتها دجاج، كان طلبت لحم. شباب جاب لي دجاجه وياها ثوميه هاي السوالف، قعدت اكلت، وهذا كان يقول هاي ضيافة من الختيار، الختيار رايدك فوق. قلت له تروح تقول للختيار هاي خاوه وابو شاهين رايدك جوه، يلا. كان يقول لنا الكفرة ليس بكافر، بروح قل له، يعني قال انا راح اروح اقول له. قال له ختيار انا اعتذر منك بس هذا هيك وهيك يقول. نزل لشباب، نزل له واحد قبل كان بسوريا ماخذ لك على الشارع وين الحجيره وتفتر، جبل قاسيون كله يخاف منه والله العظيم. نزل عليه ذاك الشاب الطويل ملتحي شلون تيم حسن لحيته، وهو ضارب زلفة من هنا. قال مرحبا يا غالي. قلت له اهلا وسهلا. قال اللي ما بيعرفك ما بيتمنى. قلت له منو انت؟ قال انا الختيار اللي بعثت لك ضيافة. قلت له ما تقول ضيافة. قال شنو؟ قلت له ذا خاوه. قلت له لين اليطي ما يعاير. قلت له وانا خوز زلمة والطوبه دائما ملعبي، ولو اعرفك ما ذاكر اسمك، الرجولة مو اللي انت تذكر اسمك بيها، الرجولة اللي عالم تذكرك. قلت له وانت جد تدور صيت، عد استعداد اكثر رجولتك قدام ال camp كلها هسه تفتح ساحة؟ ما افتهم علي. قلت له تفتح ساحة؟ قال شو بيقول؟ قلت له تفتح ميدان؟ قلت له هذا الميدان يا حميدان، يلا قوم. شباب كان راسا يجر حربه صغيرونه بسلته، كان يقول شوفنا مراجلك ولا هيك، قام يسوي شلون معتز. راسا انا نزعت البرنيطه كان الف ايدي والله العظيم يا شباب، كان يضربني هنا ضرب وين انا شو مسوي؟ هاي ايدي، هو ايش عباله؟ عباله هاي الصمه مال البوكس، انا لا بالعكس قالبها هيك، لان قلت على مود من يضربني عباله راح يضربني من هنا، ضربني شدخ، هو يعني يعرف لها يبز بز ويشدخ شدخ، مو ضربة غشيم. انا فريت ايج اول ما ضرب كان لزم الحربة، لزمت الحربة كان اجرها وياها، كان افرها بالعكس، كان احطها هنا. قال انا بامرك. قلت له راح اخذ السلاح من ايدك واهينك قدام العالم. مش قد عندك فلوس؟ قال عندي دفترين ونص. قلت له روح جيبهن خاوه وتعال يلا. والحربة رأسا ضميتها هنا بردانة، لأن إذا أخذت سلاح من واحد ينكسر قدام ربعه. ضميتها كان يجيب لي الدفتر ونص، كان سلتتها الطيتير. قعدنا عاد عراقيين وسوريين وذيك القعدة الحلوة، صرنا أصدقاء بعدين. أنا حاليا هسه هو بلندن يمكن يعرف الجاي أسولف. أخذتها من عنده والله.